أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو بسم الله الرحمن الرحيم. جی ماشاءاللہ سبحان اللہ. هو الله الذي لا إله إلا هو. جی سبحان اللہ اللہ اکبر. عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا اللہ اکبر کبیر. سبحان اللہ. الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله. ماشاءاللہ اللہ اکبر کبیر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. جی ماشاءاللہ سبحان اللہ. يسبح له ما في السماوات
والأرض وهو العزيز الحكيم. ما شاء الله. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.